بسم الله، السلام عليكم. نتلاقاو اليوم في نوفيل فيديو تاع لي انبوكسينغ تاع هاد لو تليفون لو سامسونج جالاكسي A60 كيما راهو مرسوم هنايا. سون بلي طاردي مالاتيك نبداو مع الانبوكسينغ. عليك لابواط اللي فيها والو يجي هنايا هذا ديك تاع لي بابي وكلش، ونورمالمون فيها ان كاش تاني تلداخل، ومن بعد نشوفه بليس اون ديتاي. دوكا عندنا لو تليفون هاوليك، عندها بلو نوي كولور هايله بزاف، ومن بعد كي نحو البابي تاني زدتو نشوفوه نحطوه هنايا. عندنا هذا ما تشوفوش خاطيكم لي كود كي ار هذاك، ومن بعد لازم تفيريفيو هذا الكود مع واش كاين في لو تليفون باش كونفيرميو بلي تليفون ماشي رينوفي ماشي مدرح ولا. عندنا داخل لابوط تاني ثم هذا تيك شارجر هذا الاخر وشي بريزون غلاز. هما لي زيكوتور، بصح لي زيكوتور تاع هاد لو تليفون واش فيهم سبيسيال انهم دقيقه نجبدوهم خلاص بيسك لحقنا لهم. عندهم هايليك يو اس بي تيب سي باسكو لو تليفون هذا كيما راح نشوفوا من بعدا ما فيهاش بريز جاك، دونك نحطوهم هنا. ومن بعد عندنا تاني لو كابل تاع يو اس بي تيب سي هاوليك اللي يركب في لو شارجور باش يشارجي لو تليفون. دونك نعاودو نوليو لهادي لابواط واش فيها يتفتح منا. عندنا هادي هذيك تاع الاخر باش نقدروا نبلاصيو بها لي كارت سيم ولا لا كارت ميموار. هنا واش عندنا كاع يتيك اسبا نزيدو فيريفيو بلي الداخل ما كان والو. هاي بيان ما كان والو صح. دوك انا مهنيين هنايا واش عندنا هذا الكتاب الاولاني بشينويه صح، كتاب الدوزيام كيف شينويه في شينويه، ومن بعد نترجمها لكم. وهنا هادي نفس شابو نفتحوها كيف شينوي. وهاد كيف شنو ما باليش، ومن بعد شي ولا كي نعرفوا شنو هو نكتب لكم في انستغرام صح. نحطوه هنايا ويجي تانيت هدايا تاع سيليكون هاوليك صافا يا ريجيت شويه مليح. وهنايا دوكا تيك تليفون هوب هيا صح نجبدوه هاوليك هذا كولور بلو نوي بزاف شابة. هاوليك لا كولور بلو نوي صح. من الكوتي هذا دروا هكذا سما منا عندنا بوطون ديماري وزوج لي بوطون تاع الصوت. من الفوق عندنا هذا بوطون ريزات. من الكوتي هذا عندنا تاع لي سلوت، فيه وحده سلوت نانو سيم والدوزيام هنا سوا نانو سيم سوا كارت ميموار. ما فيهش ايزولاسيون واتر بروف كيما راكم تقدروا تشوفوا هنايا ليك. ما عندوش ايزولاسيون واتر بروف سما هاد لو تليفون ايفيتيو تدخلوه في الماء ولا يرتاح لكم في الماء عسوه مليح. هذا واش عندهم هاد لي كوتي. ومن لاريير هنا كيما قلنا عنده باف هذيك تيب سي، وعنده هنايا ميكروفون ما كاش بريز جاك. ما بصح لي زيكوتور تاوعو عنده لي زيكوتور ويركبوا في تيب سي. في لافاس اريير ديالنا عندنا لو فينجر برينت هاوليك. عندنا هنايا كاميرا برينسيبال 32 ميجا بيكسل فوكال تاعها 1.7. كاميرا دوزيام هايليك 8 ميجا بيكسل فوكال تاعها 2.2، ولا تروازيام هايليك 5 ميجا بيكسل ب 2.2 تاني الفوكال تاعها. وبيان سور لو فلاش هذا واش فيه في لاريير صح. دوكا تيك نروحو نشعله لافون بيان سور كاميرا هاوليك سامسونج جالاكسي A60. هاوليك راه واش عندنا لو تيليفون تاعنا نهبطو هنا نشوفو واش فيه العفايس كايتيك. بون عندنا بيان سور واي في بلوتوث هذوك ما نهضرش عليهم. عندنا هنايا لو مود هذاك تاع لوميير بلو هدايا اللي يرجع ليكرون صفر سورتو في الليل مليح. مود ايكونومي الترا مليحه سورتو مع هاد التليفون لي باتري تاعهم يخيولو ما يشدوش بزاف كاع يتيك. لا دوزيام باج هادي عندنا دوسي سيكوريزي و ان اف سي مع دولبي اتموس هدايا واش الفايده تاعو كي تكون داير لي زيكوتور يدير بوكو بليس ديميرسيون هكذا تحس لا ميوزيك تخشي دايره بيك. عندنا تانيت مود اونفون بيان سور ومود نوي هاوليك شي دار كنت ماكتيفيه ديجا انايا. هاوليك يرجع الاخرين بيوضاو لك حوله. وهذوما لي زوتر تريك ومن بعدا نشوفوهم بالك ولا في اون فيديو ان شاء الله صح. هنا دوكا نشوفو لا فلويديتي تاعو. بون انا يبان لي مليح وخفيف، تفتح دوسي اوب تفتح ديريكت لابليكاسيون لي دوسي كيف رابيد. نروح نزيدو نفتحو اون اوتر ابليكاسيون لا صافا راه خفاف. بلاي ستور سيو كونت بيان سور بعدا يفتح التليفون هاوليك صافا خفيف.
بون هاي ندوزو دوكا ديك الكاميرا. مود فوتو كما قلنا تقدر تفيلمي حتى 2K، مود سوبر رالونتي، مود رالونتي، ومود ايبر لابس. هادو هما في لي فوتو. انا نروح نسيو دوكا تيك فوتو نورمال، نصورو هدايا اون مود ماكرو هاوليك، وهاوليك في المود وايد انجل هايليك. بصح هنايا انا لو مود وايد انجل تاعو معجبنيش بزاف، ما باليش علاش، راني نحس التصويره شويه معوجه هكذايا، ما باليش مانيش سير، بالك راني غلط. لي فوتو من بعد تلقاهم في لافان تاع لا فيديو نروح نشوفوهم. اباري فوتو واش نقدروا نروح نشوفو، حقا كاين اون ايميرسيون هايله هنايا توشي في لونكوش، ما ديرونجيش كاع في ليكرون. نروح نسيو حنا دوكا ديك لومبرانت. الوغ هاولي كيفاش ياجوتي لي زومبرانت. الوغ هدايا مداير كيما لو مو تاع اس 5 اللي كان هكذا تحط صبعك وتجليسي، صوف كو هذا دار صبعك ملاريير وماك تجليسي. انا يموالف هواوي نبقاو نحطهم كاع لي كوتي باش يونجستري. هذا مبدل، هذا دير تليفون هكذا جوز صبعك هكذا. هايليك دارت لي 57% ما درتهاش مليحه، نعاودوها. هايليك فوالا 100% سي تيرميني، ما دار والو ديريكتومون جوز. دوكا نسيو باش نشوفو نونجستريه بيان سور اوكين كوريسبوندونس. نشوف نبوسيو هنايا هايليك كونتينوي. بيان سور كي تروح باش تسيي لومبرانت يمشي ديريكتومون، ماشي لازم تجليسي. هاوليك حنا نروحو نعبزو دوكا. هوب هوب. بون ما عقلهاش دي لو بريمي كوم، بصح اون فوا كو عقلها مشات رابيدمون. نعاودو نسيو اون دوزيام فوا. هاوليك رابيد اباني يعرفها يشعل. وثاني كاينه اون اوبسيون عجبتني في هاد لو تليفون، عبالي بلي كاين في شويه لي هواوي كي تنكليني هكذا يشعل ليكران وحده هايليك بلا ما نتوشي والو. هادي تغوشي مليح تمشي مع فيس ريكونيشن، كي ديرها غير ترفد التليفون اون فاصل وجهك يشعل ليكران وحده. كيما قلت لكم بون لا فلويديتي تاعو هايله هايليك. دونك هاديك نروحو نتيستيو لو سون، نفتحو اخر هايليك جوجل بلاي ميوزيك دقيقه. هوبلا لو باف تاعو مليح، واش ما فيهش هذاك البروي ولا الرش ولا باش كيف ما هذاك. رانا هنايا في التليفون دوكا تي كاني نورجستري بلا كاميرا. نفتحو انتو تو بنش مارك، راني جوز ديجا انا لو بنش مارك الافونس باش ما نبقاوش نستناو. هاوليك شحال دار لي لو سكور، شفت في كالكو سيت بلي كاينين وين قال لك لو سكور كان يحق حتى ل 178 الف. انا نشوف بلي 166 ديجا راهي مليحه. سيتو ديجا بأونور 8 اكس دار لي 138 الف. سي لو ميم سكور ابوبري في لو بي 30 لايت. ابار ان تو بنش مارك دوك هاتيك نروح نشوفو. نسيو ان تيست تاع ببجي. لا كاميرا ما عنديش كي حساب باش نصورها بصح راح نوريكم دي فوتو في لافان تاع لا فيديو. بون بارامتر جرافيزم هاوليك كيفاش راهم ايكيليبري مويان. هنا درتو رياليست. هاوليك هادي انتي اليزم دايما ديزاكتيفي هنا ميم كي نكون نلعب في بيسي ما يعجبنيش. لومبراج بيان سور. هنايا كاميرا هادي حقا ايكرون ستاندار باسكو انا هنايا عندي لونكوش هاديا باش يغطي لي كلش ليكرون. صحة نديرو كومونس. لا باتري تشد مليح. واحد ما يستعملش بزاف تليفون هكذا يوتيليزاسيون تاع دايما برك تشدلو لابارتي كتر من ان جور ديوتيليزاسيون ولا قادرة مام تلحق دو. تسمى كل واحد يكون مشارجيه في الليل يشدلو التليفون نورمال. انا هادي بارتي بابجي لعبت وحده ديجا في 30 مينوت نقصت لي 12% وراني دوكا في البارتي الدوزيام تما نقولو بارتي ونص مازلنا في 12%. انا هذا واش كنت خايف الاكثر كاع من هاد لي تليفون كي سامسونج، كنت خايف لا باتري تاعهم تكون عيانه ولا ميراي جات مليحه. اي ابار سا لو غرافيزمون مليح، تليفون خفيف والبارتي مام تلعبها طري كالم هاي اللي كاين مليحه. يسخن وي روماركيت باللي يسخن شويه، ما باليش اذا نورمال ولا كاع لي تليفون هكذا. انا اوتوكا عندي اونور هذاك ما يسخنش كيما يسخن هدايا. في كيموفيل هاوليك شحال يقول لي طومبيراتور. انور كيموفيل هايليك بروسيسور 67 دوغري و باتري 37 دوغري. بون
مولفين بلي اي ام دي، تما تيك حنا طومبيراتور ما تخلعناش. السلام عليكم.